طيب قبل ما نبدأ في أي حاجة، اللي بيخاف أو بيقرف يطلع بره وما يكملش الحلقة دي ويروح يشوف أي حاجة تانية. ولو في أطفال يا ريت تقفل وما تتفرجش، علشان في لقطات صعبة هتظهر هنا، وده لأن الحلقة دي فعلا من أكتر الحلقات المؤذية اللي أنا عملتها في حياتي كلها. اديني نوهت اهو، حذرت خلاص. 3 2 1. من اسبوعين تقريبا انتشرت صور ومقاطع فيديو لكلاب موجودة في كلية طب بيطري جامعة القاهرة. الله، طب وفيها يعني يا محمد؟ ما هي كلية طب بيطري، يعني هيكون فيها بني ادمين مثلا؟ صديق الانسان الطيب المتسرع، الفيديوهات ما كانتش عادية خالص. فيديوهات لكلاب مربوطة ومحطوطة في شويلة، ده غير اللي مربوطين بالمنظر البشع اللي قدامنا ده. ولما الموضوع كبر وانتشر وفيديوهات اكتر ظهرت من قلب الكلية، وقتها بقى جمعيات الرفق بالحيوان وبتوع حقوق الحيوانات، واللي بالمناسبة انا مش بتفق معاهم في كل كلامهم، المهم انهم ابتدوا يتكلموا وينشروا الموضوع اكتر واكتر، وده عمل بلبلة جامدة في الشارع المصري. وده برضو هو اللي خلى نائب عميد الكلية دكتور فايز يطلع يرد بنفسه على صفحته الشخصية على فيسبوك، وكتب الكلام اللي هنشوفه دلوقتي ده. دكتور فايز قال ان المناظر المشينة دي كلية الطب البيطري ما تقبلهاش ابدا، وانه هيوضح الحقائق دلوقتي. بس يا دكتور بعد اذنك، وقبل ما حضرتك توضح، احب اقولك ان المناظر المشينة دي طالعة فعلا من قلب الكلية لاني حافظها. اول حقيقة دكتور فايز بيقولها هي ان الشخص اللي عمل كده ملوش علاقة بكلية الطب ولا بالجامعة من الاساس، وان هو مجرد صياد للكلاب الضالة، واللي بتتعامل معاه جمعيات الرفق بالحيوان والمحليات، وده علشان طبعا يخلصهم من الكلاب الضالة اللي موجودة في التجمعات السكنية، واللي طبعا بتشكل خطر كبير على البشر، اقلها انهم ممكن ينقلوا لهم داء السعار. علشان كده الكلية بتستضيفهم وبتراعيهم وبتطعمهم، وبعد كده بتطلق سراحهم وترجعهم لبيئتهم مرة تانية. طب يا دكتور، احنا هنرد على حضرتك بس من تحت لفوق. مبدئيا كده ممكن حضرتك تقول لنا فين الاماكن اللي كلية طب بيطري طعمت الكلاب فيها وبعد كده رجعتهم مرة تانية، وامتى حصلت العمليات والتطعيمات؟ وبالله كده ده شكل استضافة ورعاية وتطعيم؟ ويا دكتور فايز، مين الصياد اللي معاه تصريح انه يدخل للكلية ويحط الكلاب في اقفاص مخصصة لقسم الجراحة؟ يا ريت حضرتك تقول لنا اسمه علشان الجمعيات ما تتعاملش معاه ويتحاسب بالقانون والدستور، لان شك اصلا ان جمعيات الرفق بالحيوان ممكن تتعامل مع صياد يجيب الكلاب مربطة ومخنوقة في شكاير بالمنظر ده. دكتور فايز كمل في البيان بتاعه وقال ان الكلاب اول ما وصلت لهم بالمنظر ده اتعاملوا معاها بسرعة وحطوها في بوكسات خاصة بيهم، وانهم خاطبوا الجمعيات والمحليات بإلغاء التعاقد مع الصياد ده نهائيا. يا دكتور تاني لو سمحت، ممكن تقول لنا اسم الجمعيات والمحليات اللي الكلية خاطبتهم، وتقول اسم الصياد، ومين اللي اداله كمان الحق والسلطة في انه يتعامل ويجيب حيوانات للكلية بالمنظر ده ويسمحوا له بالدخول، ومحدش من امن الكلية يعترض طريقه او يقول له ايه اللي معاك ده، الا لو كان الامر طبيعي وعادي ومعتاد، وفي حد من العاملين بالكلية هو اللي بيوردها لبعض الدكاترة علشان يعملوا عليها ابحاث. دكتور فايز كمان قال ان اللي صور الفيديوهات دي هو صاحب حالة انقاذ تم التعامل معاها كأحسن ما يكون بشهادته هو شخصيا، وان الكلب اللي كان جاي بيه اتعمل له جراحة فشلت اشهر المستشفيات في معالجتها. وبصراحة انا ما فهمتش النقطة دي يا دكتور، يعني هو علشان اتعمل عملية ناجحة للكلب بتاعه ما ينفعش يصور حاجة غلط شافها في قلب الكلية؟ وانا من هنا بشكر صاحب تصوير الواقعة، وانه شخص محترم ربنا جعله سبب انه يبين اللي بيحصل في الكلية، وان الكلب اللي معاه يكون سبب لوصول اصوات باقي اخواته الكلاب اللي بيتعذبوا جوه الحرم الجامعي. دكتور فايز اضاف كمان وقال ان الكلية بتحترم حقوق الحيوان وخصوصا الكلاب وقت التدريب والابحاث العلمية، وان في لجنة بتضم اساتذة من مختلف التخصصات لمراجعة معايير حقوق الحيوان واخلاقيات البحث العلمي. طب ايه رأي حضرتك يا دكتور في الفيديو اللي خارج من الكلية وكهربة الحيوان الضعيف ده؟ هو ما بيعملش زي الافلام ليه؟ هو مات كده؟ لحق؟
هو مستني ايه؟ ما يشد الفيشه بقى. مستني ايه كده؟ طلع. ده غير فيديوهات مؤذية تانية كتير وصلت لي أنا فعلا مش هقدر أعرضها لأنها تعبتني نفسيا. ده غير الطلاب اللي عمالين يبعتوا إفادات إن الكلاب اللي بيستخدموها في العمليات ما بتاخدش لا مسكن ألم ولا حتى مضاد حيوي بعد العملية، وإن دي مش المرة الأولى أو التانية أو حتى العشرة اللي بيحصل فيها انتهاكات لحقوق الحيوان جوه الكلية. وده سبب أساسي إن الكلية تمنع الطلاب إنهم ياخدوا موبايلاتهم جوه المحاضرة علشان التصوير طبعا هيفضح اللي بيحصل جوه. دكتور فايز أنهى كلامه وقدم الدعوة لكل المهتمين إنهم يزوروا الكلية علشان يتأكدوا من سلامة الإجراءات، وإحنا من هنا أهو بنلبي الدعوة يا دكتور، ويا ريت حد من عندكم يتواصل معانا ونروح نصور حلقة ونيجي نشوف ونتأكد من سلامة الإجراءات ونعرضها للناس. من سنين وجمعيات الرفق بتنادي وبتهلل وبيقولوا إن في كلاب بتتلم لجهات غير معروفة، وإنهم بيتاخدوا على تروسيكلات وعربيات مقفولة من كل مكان. شوية بلطجية بيصطادوا الكلب ب 450 جنيه، حبة بقى بيطلعوا على التشريح في الكليات عند الدكاترة معدوم الضمير، والباقي بيطلع على المفارم عند جزارين المحافظات الشمال، واللي نشكر ربنا طبعا إن الدولة المحترمة بتحاربهم وبتقبض عليهم كل فترة. واللي بيحصل ده محتاج ان اجهزة الدولة المعنية بالموضوع تتدخل وتحله قبل ما ينتشر اكتر بين المجتمع، وكمان اي واحد من الصيادين دول يتمسك يتعمل عبرة علشان اي مجرم او بلطجي زميله يخاف من العمايل دي. اخر حاجة بقى، انا مش هعمل زي الجمعيات واطالب الدكتور فايز بالاستقالة او حتى المحاسبة ولا حتى اقالة دكتور ايمان بكر عميدة الكلية، وده لانه ببساطة مش هيغير اي حاجة، لان انا نفسي يا دكاترة ان حضراتكم تبدأوا فعلا بالتغيير الجذري للمنظومة، لان دي ازمة سهل جدا حلها. وهسيب برضو لحضراتكم في الديسكريبشن لينك محاضرة لدكتور فوزي النادي وهو بيشرح تكنيك اخترعه بيستخدم فيه الفورمالين لحفظ الجثث الميتة بدل استخدام الحيوانات الحية. او حتى يا ريت الكليه تعمل زي ما كليات بره بيعملوا من زمان قوي، وتشتري محاكيات ومجسمات للحيوانات بدل ما الطلاب بيتدربوا على حيوانات حيه وبيعذبوهم. ولو خلاص حبكت قوي ومفيش فلوس نجيب مجسمات ولا فورمالين، فمؤسسه هوب للرفق بالحيوان جددت لكم الدعوه تاني. سنة 2017 و2018 وصل للمؤسسة 2500 طالب، كلهم اتدربوا نظري وعملي في مقر المؤسسة على حيوانات مصابة فعلا. ويا ريت يحصل اتفاقية بين الكلية والمؤسسات على تدريب الطلاب على الحالات المصابة اللي عندهم. وكلامي هنا للكل مش لحد بعينه، وبجد اتمنى تشوفوا الناس بره بتتعامل ازاي مع الكلاب في الشوارع، ولا بلاش بره علشان عقدة الخواجة اللي عندنا، شوفوا جوه عندنا في دهب كلاب الشارع بتتعامل ازاي، وايه النتيجة كمان. سياح أجانب ومصريين كتير بييجوا مخصوص علشان يأكلوهم ويتصوروا معاهم، وبقوا عامل جذب للمكان فعلا. يا جماعة ده احنا الحلقة اللي فاتت بس كنا بنتكلم عن أشهر كلب في العالم حاليا، وهو كلب الأهرامات، الكلب البلد المصري. واللي قبلها أو اللي قبلها تقريبا كنا بنتكلم عن البطل الخال حسين حمزة، الراجل اللي موجود في لبنان في وسط قصف الخنازير على الجنوب، وقاعد بس علشان ينقذ الكلاب ويأكلهم. الكلام اللي جاي بقى دلوقتي لكل الناس اللي موجودين في جمهورية مصر العربية وأنا أولهم. نصا لقانون 29 لسنة 2023 ممنوع تماما التعدي على كلاب الشوارع المصرية، واللي بيتعدى عليهم هيواجه المادة 357، واللي بتقضي بالسجن من 6 شهور لسنة وغرامة من 5000 ل 10000 جنيه مصري. الحيوانات الأليفة في مصر محمية بنص من الدستور والقانون، وأي حد هيتعدى عليها هيتحاسب، وده علشان نقلل من نشر الإجرام والبلطجة والعنف اللي ما شاء الله انتشروا جامد قوي بين الناس. ولو لا قدر الله في كلب عندك في المنطقة جاله عقر أو سعار، بلغ أقرب إدارة بيطرية عندك في المكان، وهم هيعملوا تطعيم جماعي لكل كلاب المنطقة علشان تضمن سلامة الناس والحيوانات وتنشر التوعية في المكان. وفي آخر الحلقة أحب أشكر كل الناس اللي تواصلوا معايا مخصوص وبعتوا لنا معلومات وفيديوهات عن الموضوع ده، وشكر تاني كبير وغليظ لكل الجمعيات الحقوقية لوقفتهم ضد اللي بيحصل. واخيرا بقى الشكر موصول لحضراتكم على رسائل الدعم الكتير اللي بتوصلني كل دقيقة تقريبا، ومبسوطة اكتر ان عيلتنا كل يوم بتكبر عن اليوم اللي قبله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.